حاصل في جرتهم يا زوج ما بغاوش يتزوجوا لا اي وصغيرة تعاند فيهم اي علاش مسكين حرنوا لا وهو غير يساعد فيهم اي الناس تعيط له بوضوي وهو ديما طافي عليه كحلة ديما وما بان الضواي من كل جهة مخلطة عليه. هذا مكان هذه غير البركة. انا نروح نخدم. وتخدم ما تخدم ما دير والو. هادشي عليك. هذه مسعوده ولا لويزا؟ نحكمها نغسلها غسيل كرشها. واش حبيت واش كاين؟ شوف البرناوي اللي يخرب فيه بلحه ما يلقى راحة. والو الخدمة الناشفه. وهذه نجيب هذه دروك نشمها انا. راني رافده ورقة وستيلو، عطيني la recette تاع الطعام. مالك ماكله الدجاج الطعام ودق لها الخبز اليابس ودي له النزاله والملح. طعام هذا راه مدق شوينغوم. شوف من اليوم ما تعاودش تعيط لي تقول لي روح تاكل الطعام، من اليوم ما نعاودش نجي عندكم. بوضو بوضو بوضو. الضو الضو الضو. بوضو بوضو بوضو. الضو الضو الضو. ندير لها شوية جلبان هي تخليني tranquille. بخي بخي انا قاعد نمصر للنسيب. ها هاو على كبري وعلى شيبتي قاعد مغبونه كيما هكا. يا لويزا يا سيدي لا تشتي الربح يا لويزا، انا مانيش الوالدية كاع. بويا والله راني زحفانه منك، ماشي كاع حق عليك. كون نهار الاول جيت طيبت لي ما تضحكش عليا الناس. بصح غادي نقول لك حاجة بنتي ولا قديريها في راسك. ها انت راكي بعقلك يا بنتي، انت شتي الطعام يديروا فيه الخماره. هي انا ما كنتش عليك يا بنتي، انا كنت على الجيلالي باش يوجد الماكلة للدجاج. بصح بويا انا وين على بالي بلي انت كنت على الجيلالي ماشي عليا. انا قلت هذه recette جديدة راك عطيها لي باش نخلعهم. يا سيدي والله الا خلعتيهم وخلعتيهم وخلعه وخلعه كبيرة. يا بنتي حنا ما تعلميش طيبي وتوري حنة يديك. بويا اش ندير بالطياب؟ الله يطول لي في عمرك ان شاء الله، هكا طيب لي ليا وطيب لولادي وبناتي. بصح نقول لك حاجة، ما عندكش figure تحشمي عليها. وكما قالوا الناس بكري وما خلاو ما يقولوا، قال لك المراة بلا عقل كيما المرميطه بلا بصل، او سي بوضو قاعد حاصل. هذه هي. ما نديش عليك بويا، انت راك زحفان وعيان. خليني ندوق هاد الجلبان راني من نشم في الريحة. ها بويا خيي وين وصلت وين وصلت. بويا شحال بنين. على بالك بلي توحش ماكلتك. شنو نقول لك، الله يرحم هذوك اليدين اللي طيبوا هاد الماكلة. انا غادي نقول لك حاجة يا بنتي، الله يقطع هذوك اليدين راهم يذوقوا في هذه الماكلة. شوفي يا بنتي راه باقي 10 دقائق ياه ايا وطفي الغاز، انا غادي نصد. بويا والسلطة ما قطعتها ليش؟ ما تنرفيش دوك نقلب لعوادي دروك. هيا خليني السلطة. عزاز كي عزاز وكي زينين. نعاود لك. بويا روح ريح هنايا. الله الحاجة كي ولا دايرة، السوق ما بقى سوق، الماشي ما بقى ماشي، البقري ما بقى بقري، فايدة واش تنقول لك، خلوطة كبيرة. والبقرة صح ياك بعتها. هاوك راني نهضر لك على السوق، وراني نهضر لك على البقرة، وراني نهضر لك على الدراهم، راهم قلال قلال قلال. بويا ياك ما نسيتنيش قلت لك. شنو قلتي لي؟ باش تعطيني الدراهم نشري الكتان، ياك صاي غادي نبدا في الموديل الجديد نخيطه. هاوك راني نقول لامك الدراهم راهم قلال، ما كانش. شوفها مقران، لا بغا دراهم دخلو غير قلال، mais بعت البقرة وراه ما عندك الدراهم، انا خاصك تشري machine à laver باغي نولي كيما الناس، عييت من الغسيل ظهري نسم. امك انت كبرت من ال machine à laver؟ ها؟ امك كبرت من ال machine à laver؟ اماتنا بكري كانوا مساكين التينه واللوحه وكاع النهار وهي واقفة تزقي وترش ال machine à laver. هذوك تاع بكري هذوك مش تاع دروك. راني نقول الدراهم ما كانش، بدلوا القاعدة، رانا ندو لهم بقري يعطونا ماكله تاع بقري، ندو لهم دجاج يعطونا ماكله تاع دجاج. حسين وين راه؟ خرج. وين روح؟ على باليش. ها شتي دايرة في كتافي باه يعاونني ويوقف معايا، درك مانيش عارف وين راه، وزيد مانيش عارف ثاني لا عطى الماكلة للبقري ولا عطاهم الشراب يشربوا الماء لا عطاهم. نبدا نشوفه وين راه، وراني خايف راه مخليهم بلا ماكله. شتي بوك كاع ما يتبدلش، التمسمير هو هو. صايق مازال. ها لويزا، ها صاي ولا مازال؟ اوف جمال شحال مقلق، قلت لك مازال مازال. يتقلق اللي ما يتقلق، ابن عمي مغنضت لي عينيا، صاي ولا مازال؟ صاي حل عينك. ليك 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 يا درا خلعتك. مانيش مأمن عقلي، هذا الخير هذا كاع انت طيبتيه؟ في ميزك راك حاسبني ما نعرف ندير والو؟ راك تشوفي صباعي العشرة كل صباع بصنعة. انا كنت ندير لك ال frites omelette كنت حاسبه انت تبغيها، بصح من اليوم ما تزيدش تشوف frites omelette في الدار. قولي لي وين تعلمتي كاع هذا الشيء؟ وين؟ في واحد la chaîne. كيسموها هاد la chaîne هذه؟ الضو TV. jamais سمعت بها انا هذه. تعرف ال signal تاعها قليل، غير انا اللي نحكمه. بوضو. هاك عمي كل شوية ودعينا دعوه الخير. عاودي يرحم والديك يا بنتي، كيما قنعتيني بدل الخبزة ربي يسترك ويستر والديك. امين عمي. بصح باين نسقسيك يا بنتي، كاش ما عندكم قش بالي؟ ما على باليش عمي، نروح نشوف في الدار ونولي لك، ما تقلقش. صح؟ صح بنتي صح، يرحم والديك. هاك عمي لقيت لي قش تاع بويا هذا، دعي له دعوة الخير. يا ودي الله يفرحك يا بنتي، والله يستره والله ينوره والله يفرحكم ان شاء الله. امين عمي. السلام عليكم. السلام، اهلا سي عباس. كيف راكم دايرين؟ لاباس. ها راكم تخطفوا بيناتكم كاش بلان راكم دايرين هو؟ لا ما كان والو. واش كدير هنا انت؟ روح شوف خدمتك. واش ندير عمي جلول؟ روح دير، روح. عجب والله لا عجب. والله لا جابك ربي يا عمي عباس، روح روح نسحك. روح عندك الصح. يا ودي هاو كيف خويا؟ يا ودي كي داير دعوه خويا؟ والله غير بغيت نسقسيك يا عمي عباس. هذاك الطبيب موالف ما يتكنسش منا ولا ما يجينيش، قلت له كش ما هضروا عليا ولا كش ما راك سامع؟ انت واش يقولوا عليك انت؟ واش عنده ما يقولوا عليك؟ انت كنت توكل لك كرشه تعمرها له. واش هذاك الطبيب راه ولا حيه كبيرة دروك صاحبي. ايه سما مرتو رضات عليه ولا تطيب له وقيل. انت كاع ما جايب لها خبر والو. يا هذا راه جاب واحد الطياب ما عندي ما نقول لك. شوف يطلق الزعق من يدي يا خويا، سمعت؟ والله شوف انا كان جا عندي انا ندير restaurant ونديره هو يطيب عندي، بصح ملي جيت انا وياك القط والفار قلت انا باكي نجيبها لك يطيب عندك انا. انت وياه ما تفهموش، ما نعرفوا انا. يا اخي كيف ما تعرفوش؟ إيه هذا يقولوا له الاستاذ بوضو. بوضو؟ ايه اوكي. بوضو تاعنا. بوضو تاعنا وتلفته. يا ودي يا سي عباس هضر هضره مصاوبه، واش من بوضو اللي طيب نسيبو ليه هذا؟ هو راه يمشي يطيب لعند الطبيب، ما راكش عارف عليه. على خاطر الطبيب كان باغي يطرد له البنت، او خاف لا تمرر له العيشة كيما بكري، قال انا نمشي نطيب في بلاصتها. حاسبني مازال لا جاب ولد ولا بنت، يوم مازال يدير له البيبرون ويدير له نيني بومبو. السلام عليكم سي عدو. او لطيف علي، انا ملي ركبت معاه عرفت بدي اليوم ما كحل. راك مهود سي عدو البلاد؟ راني مهود. هيا هودني معاك خويا. بصح ماذا بيا، بصح ما نقادش لوطي معمره. انا نشوف فيك خاوي خاوي كي راك معمر خاوي. بصح انا معايا واحد، انت normalement اللوطو تكون خاوية، انت ثلاث بلايص. انا هنا تحقروا واحد سمين ما يركبش. شكون قال لك تسمين؟ غادي نقول لك شو الصوالح. هات لك دي عالي. كنت انت تركبني بالسيف عليك، على بالك انا غادي لافات فيا قلبتها، كاين انا وكاين ايك. ما تقلقش ايك خويا، ما تقلقش ما تقلقش. ومن غادي نطلع. اطلع خويا. صايرك مليح؟ راني غاية. خير عليكم يا ولادي، كاش بلاصة تقدمونا شوية لقدام الله يستركم. noir نهار noir، شنو قلت لي؟ كاش بلاصة تقدمونا لقدام. y a pas problème تفضل. هاودي عندي ذا الشكاره لا بغيت الربح كبيرة شوية، ما عنديش كيف نركب هنا. صح ما كاش مشكل. لا خويا باغي واحد كاميو يدخل فيا suicider ça y est. مفتاتة قسما بالله دورك. مفتاتة راك à l'aise؟ مانيش à l'aise، هادو من الجلابه دخل لي الحمان. نجيب لك بابور انا تاعي مفتاتة. خلينا علي نحلف عليك ما نطلعكش ونطلعك انت النحس. هيا جماعة خلصوني خلصوني. انا غادي نهربوا. في غردك مفتاتة facilité خلص. ابي تاكلونا والله نطير لك دوك السنين. هاي هاي يا ابويا خاي يا ابويا خاي. بودو مالك شكاين؟ راني صادي. ماشي انا كنت عند الباب نسمح فيك تهضر على البوراك وتقول وايو في خاطرك البوراك؟ يا ودي لا، واحد الناجه في خاطرهم شوية بوراك، هي قالوا لي مسرح هنا وانا ما نعرفش، هي قاعدة نبانسي من الصباح هاد البوراك يخدم. يا حي على بوضه وانا هنا وانت تمصر. سهل الحال نصنع لك البوراك كيما تبغي، كاين تاع الكروفات، كاين تاع ال viande hachée، كاين تاع الدجاج. لا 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 الدجاج لا لا، وين تزيدي وين حوجي؟ لا لا الدجاج لا لا. ها صح كيما راك باغي نصنعه لك. حاولي كي غادي نفهمك يا ضويعه. شوفي هاد الناس بالعربية ياكلوا غير من يدي، لو كان كاع انت حنا نقولوا ديري لهم ما ياكلوش، الا كيشموا ريحتي. شكون هادو اللي ياكلوا من يدك؟ حني بقى نعطيه الدجاج تاعي في السجنه، هاو ياكلوا البوراك ما على بالكش؟ ياه عمري ما شفتها الدجاج ياكل البوراك. هو انا الدجاج اللي عندي انا لا تشيشي ياكل البوراك، ياكل ال pâtisserie، ياكل الميلفاي، ياكل كل شيء. ياه راك تزعق عليا ولا كيفاه؟ شكون اللي راه باغي البوراك فهمني. هذوك راك تسكري عليا ولا كيفاه؟ هاي فهميني دروك، هذوك غادي نهضر معاك franchement. يا بالعربية راني مصر لبنتي لويزا هي وراجلها غير باش نخليك هانيه يا الضاويه. هذه هي. شارك باغي بوضو، الناس يهضروا فينا ويقولوا السي بوضو يطيب اللي نسيبه، هذه حاله رانا فيها هذه. قولي انا غرديه الضاويه، هاكم ما نقدرش نمصر لها، تجي تقعد هنا في الدار، هيا خيري تبغي يا نمصر لها يا تجي تغضب عندي هنا في الدار. لا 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 مصر لها معليش، نطيب لها انا معليش، نقولوا للجوارين معليش، بصح تجي هنا لا لا بوضو ما نبغيش ما نبغيش. هيا دير لي جوج حبات تفاح. زوج؟ واه. فيهم 12 mille، اجي تشوف كي نقلعوا الشك هكا عارف هذا ميزان. واه 12 mille هذيك هي. شحال قلت لي شحال؟ 12 mille 2400. واسمح لي ولدي بن عوده، الزدام تاعي سيدها في الدار، ايا بركي كيما بداري. الله يعاونك. نقعدوا حنا غير مركو زوج حبات تاع تفاح تاني مركيهم. اواه انا هاد العباد غادي كاع ما نقص روحي معاهم. سي بن عوده السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كي راك اخويا؟ في هاد الساعة الحمد لله. ابن عوده راك كبير ما تحشمش كاع العام وانت مقابل الطوابل. هاو الطابله بغيت تقعد معاك انت فاميليا هادي كاع العام وانت في ديرك سموه. اخفى شوية، افطن شوية. الناس كاع تطورت، الناس هي تخدم على روحها. هما لك تولد كيما هكا مالك انت normalement كون رانا درنا لك الجنازة غير انا 80. وش باغي ندير انا عمي زاهي؟ شنو غادي ندير انا؟ تدير تخدم على روحك، تبيع وتشري. انا سموني الزاهي، نبدا الزاهي نبيع ونشري، نشري في الوطن، الريح نبيعه والحمد لله. بصح عمي زاهي انت على بالك بلي انا الزهر بروحي ما عنديش، ها زهري كاع ميت انا، ومين انا هاد الزهر نروح نشريه ولا نكريه ولا شنو ندير انا؟ انت كبرت قدامنا وانت كنت تطير، كنت من الرقاد تخرج ابن عمي، ما نقعدوش نجبدوك، كنت تطير انت. انت كنت تحركوا دير درهم، تحركي بشوية، بيع دي شري دي ودي وربي يعطيك الدرهم وتولي لاباس بك. وكنت المسكره انا ندبر عليك، نخلي لك واحد الكلمة خلوها امانه كبار في الدنيا هذه. كاين فرصة واحدة، الا جاتك استغلها، ولا راحت عليك طريق السد تدي ما ترد، ثم روحت للواد تربح. يا وليدي زي لهنا حبسنا الله يسترك. هنا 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 عايش زين. حاج ضمير. يا ولدي يا ولدي عندي 10,000 الله يسترك، الله يسترك ما عنديش. ما تحشمش الحاج، موصلك انا داير جبده ضربها بيك تقولي عندي 10,000، اتو ديك 10,000 اتو. تا شوف الا راك تكذب عليا شريهم دواء ان شاء الله. اي اي ابويا خيي نسيت شكارتي. هيا معليش فيها شوية عقش لا راحت صداقه. اهلا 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 سي مقران. سبحانك يا ربي، والله لا عاودك جراي. غير خير شكاي يا ودي، غير خير. تعرف بلي خوك يجيب لك غير خير. شوف affaire تاع ذهب، affaire تاع بكري. هو نعرف بلي خويا شيخ، ها انا كنت نفوت هاد سي مقران. ازرع ازرع ينبت. راه كاين واحد صاحبي هو اللي عطاوه السكنة وعنده البقري، ها راهي liquidée يا خويا. انا قلت باللي سي المقران هذه هي l'affaire تاعك، 12 مليون للبقره. ها سي المقران. عبد الحميد هذه كاع ما راتوهاش. سمعت؟ شوف نغدا للدار نوجد الدراهم ويا تجيني يا نجيك. لا والو سي مقران، كراعي بكراعك صحيح. يا لطيف يا لطيف. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يعاونك عبد الحميد. خويا مقران كيراك حبيبنا؟ السلام ورحمة الله. لاباس حبيبي؟ غاية يا درا كاش بيع وشرا، كاش affaire، كاش عصبان، كاش بوزلاليف، كاش. لا لا بلاحه، غير راني مريض شوية من l'estomac، جيت نوصي على شوية نخاله. نخاله ولا البقري؟ هضر ليش انا صاحبي؟ والبقري ياكل النخاله. شوف سي مقران، على بالك باللي شتك البارح رايح للسوق وداي معاك ديك البقرة، سبحان الله تقول ديناصور ماشي بقرة بن عمي. بصح في الرجعة مشتك مولي عرفت باللي مقران دار affaire تاع دراهم. نعرف باللي خويا يستحفظ على الدراهم، والدراهم ملاح للزمان عقوبه، او ربما واحد غدوه يمرض ولا تكون عنده مناسبة فرح ولا قرح، ها الدراهم ملاح. نستعرف بيك ها سي مقران، نستعرف بيك. ملاحة l'estomac راها هلكتني، نقدر نشرب الدواء. الله يشافيك. شوف الجلالي ولدي، قعدت انا penser مع راسي وقلت منا لو كان نديروا شوية جلبان ونديروا شوية فول منه. هضربك الريحة ولدي والله. واش رايك؟ شا قلت لي ما سمعتكش كي عطست ما سمعتكش. قلت لك نديروا منا شوية جلبان ونديروا شوية فول منا، زعما غدوه نجيبوا التركتور وقلنا نحرطوا. مليحة والله لا مليحة. هذه هي عمي بوضو، انت بروحك عندك في الراس. الله يحفظك يا ولدي. انت شيخ انت ومخطط. مانيش فاهم اش راك تقصد بهاد الهضرة ولدي. قال لك احسن دفاع هو الهجوم. راني على لويزا رحت تعطي عليها في الدار باش ما تجيش عندك. ياه. تسمى دوك راك من الصباح تدور وتمعني، تسمى باش تقول لي بلي انا مشيت نطيب عند لويزا في الدار ونسيق لها ونوصل لها، تسمى هذه هي الهضرة تهضرها. هروح دير ميكرو دور في ال village وقولها لهم كاع. حاشا عمي بوضو، والهنا الهنا يشرى بالدراهم. عندك الصحة ولدي، انت ماكش عايش العيشة نتاعي. على بالك باللي احنا نتخيلوا، احنا نقولوا زعما هذه لويزا انا ما مشيتش مصرت لها في الدار، اش يدير؟ تجي غضبانه يطردها راجلها، هي ولا جات عندي للدار، تسمى خالتك الضاوي تقعد غضبانه، هاو تبغي لي الغبينه ولدي؟ داك بقات غير هذيك الصغيرة هذيك مسكينه عاقلة مسعوده. ياك الحق الحق مسعوده تحطها على الجرح يبرى يا سيدي، ما نديرو جيتناش كاع في الدار. علامة. الحمد لله سيدي، الحمد لله الحمد لله. سبحان الله، هضر على السبع يهدف مسعوده. بنتي مسعوده كي راكي؟ بويا ما قريتيش اليوم؟ دهم direct من القراية. وليا ما رحتيش للدار؟ بويا قلت لك ذاك العام الدار اللي تكون فيها الضاويه انا ما ندخلهاش. ماكي يا بنتي، اخي البارح كنتي هايا، ماكي انقلبتي خلاص ضرب ضربك جنو. شوف بويا، انا راني نخمم نروح عند خالتي هواريه نقعد عندها يامات. هيا بنتي على الشيطان، هيا روحي للدار، ها راني مريض، ها فيا la tension ها بنتي، ها بغيتك تقتلوني وتهنوا ولا كيفاه؟ شوف بويا نيحه عند خالتي. مسعوده مسعوده، لا حوشي انا حوشي انا حوشي. عمي بوضو الله يبارك، تحطها على الجرح تبرى. هاو دوكا تقصر عليا ولا كيفاه انت يا تاني؟ لا بالك زيدتو لها في ال réglage. يا ودي ما كان لا réglage لا والو، هذيك خالتها راه دايرة كلشي جبت النار، ما تزوجت ما هنتني. مسعوده ها مسعوده مسعوده مسعوده. عمي بوضو نديرو منا الجلبان ولا الفول؟ يا مقران، هذا هذا هو الزهر، انت هارب منه وهو تابعك. هذا الوقت نرفد الحصيصه اللي راها في الشكاره وندير l'affaire. الدراهم وين؟ سؤال دراهمي شكارتي دراهمي سؤال. الناس تعيط له بوضوي وهو ديما طافي عليه كحلة ديما وما بان الضوي من كل جهة مخلط عليه. الناس تعيط له بوضوي وهو ديما طافي عليه كحلة ديما وما بان الضوي من كل جهة مخلط عليه. ماتت الخليقة وخلت له عايدت بناتي ربي في أمي عاي بسبب أمي وبحرت له راح أصل في جرتهم يا زوج ما بغاوش.